السلام عليكم، مرحبا بكم معنا من جديد في وصفه من عند ساره ديزاد. اليوم ان شاء الله جيتكم بتحضير كيكة لعيد ميلاد. الكيكه تاعي نسحقوا فيها une génoise، نروحوا نحضروها مع بعض. la génoise تاعي واش نسحق فيها؟ نسحق فيها 3 حبات بيض. نفصل البياض عن الصفار. هنايا خديت البياض تاعي راني نطلع فيه بال batteur مع قرصة ملح. كي نشوف البياض تاعي بدا يطلع ولا لي بيض، ونبدا نضيف له في السكر. السكر هنايا نسحقو 4 مغارف نتاع سكر. عندي 3 بياض بيض مع 4 ملاعق نتاع سكر. نبدا نضيف السكر تاعي بالتدريج وراني نخلط au même temps في البيض تاعي باش هذاك السكر تاعنا يذوب وما تجيناش la génoise تاعنا يابسة. بعد ما ضفنا السكر تاعنا وطلعنا مليح البياض تاعنا، هنا نروح نزيد 3 ملاعق نتاع زيت مع 3 ملاعق نتاع حليب. هاد المكونين يخلوا la génoise تاعنا تجي خفيفة. ونضيف الصفار تاعي اللي هما 3 حبات، يعني 3 صفار بيض. هنا بعد ما خلطت كل المكونات نروحو نضيفو الفارينه تاعنا مع كيس خميره كيميائية. هنا الفارينه نسحقو 4 ملاعق نتاع فارينه، نديرو 2 الاولين مع كيس نتاع الخميره، بعدها نخلطوه غير بالعقل من الفوق للتحت. هنا انا نزرب في الفيديو ولكن نتوما ديروا بالعقل يعني باش ما تهبط لكمش la génoise ديالكم. نزيدوا الملعقتين الاخرين ونحركو بهذه الطريقة حتى تتجانس كامل المكونات. هنايا ناخذ بلاطو ندير فيه papier cuisson ونحط la génoise تاعي نستفها مليح ونحطها طيب في الفرن. يعني la génoise ما طيبش حوالي 8 دقائق الى 10 دقائق كاقصى حد. هنايا نروح نوجد الكريمة تاعي. هنايا درت la crème chantilly مع la crème fraîche. عندي خدات لي هاد الكمية نتاع la génoise تاعي 30 على 40 القطر تاع السنيوه. خدات لي كيس 2 كيس 2 كيسان نتاع la chantilly مع وحده crème fraîche. انا خديت crème fraîche بالطوش طلعتهم مع كاس ماء. هنا la crème fraîche تاعكم ما تطلعوهاش بزاف باش يعني ما ديروهاش جامدة بزاف باش تجيكم مشربه الكيكه تاعكم مليح. هنايا نروحو ناخذو، هنايا خديت هذاك الكرتون اللي نستعملوه، حطيت la génoise تاعي. انا هنا la génoise طيبت 3، درت 2 vanille وحده fraise بذوق الفراوله. استعملت فيها la pâte arôme نتاع la fraise. هنايا حطيت la couche تاعي الاولى قلبتها. نديرو الوجه العلوي هو اللي نديروه في القاعدة والوجه السفلي هو اللي نديروه من الفوق. نشربو بالشربات. الشربات عندنا 2 كيسان ماء مع كاس سكر، 10 دقائق حتى يتغلاو. بعدها ضفت لهم شوية من هذيك la pâte arôme نتاع ال fraise ودرتها كيما راكم تشوفوا هنا في ال cerceau. نيطاليها هكا كيما راكم تشوفوا bien. هنا اللي ما عندهاش cerceau تقدروا تستعملوا بلا cerceau. وشنو ال cerceau يحافظ لكم فقط على الشكل تاع الكيكه تاعكم كي تدخلوها وتخرجوها للفريجيدار. هنايا كنت خدمت un collier تاع les fraises، درت شوية les fraises قطعتهم، درت لهم سكر يعني عادي كيما نخدموا la confiture تاع la fraise. نديروا السكر مع la fraise، نخلوهم شوية حتى تطلق ونحطوها فوق النار. كي تشوفوها غلات نحيوها وخلوها حتى تبرد وديروها بهذه الطريقة. نحشيو بها الكيكه تاعنا تجيكم بزاف بنينه. نفضل هذه الطريقة على اني ندير قطع تاع les fraises هكاك وحدهم. كي ديروا les fraises وحدهم هكذاك يجوا ما يشدولكمش في الكيك، surtout في الصيف ولا كي تكون سخانه الكيكه تاعكم راح تقراص. mais بهذه الطريقة راح تشد لكم يعني مده اطول و même temps تجيكم بنينه. على وهنايا كيما راكم شفتوا زدت درت 2 ولا 3 ملاعق تاع la confiture باش ما تجيناش قارصه هذيك la fraise. وتقدروا ما تستعملوش هاد la fraise، تقدروا تستعملوا غير la confiture كيما تقدروا تستعملوا un collier اللي راهو يتباع في المحلات. هنايا ضفت الطبقة الثانية اللي قلت لكم درتها ب la fraise. ثانيت كيف كيف نديروها على الوجه تاعها من الاسفل والقاعدة نديروها من الفوق ونزيد نشربها. هنايا التشرب كل وحده كيفاش، كاين اللي تحبها مشربه مليح، كاين اللي تحبها مشربه غير شوية. انا درت يعني قسمه شمخت فقط. وهنايا نزيد نديرو طبقه ثانية تاع la crème. هنا la crème نديرو طبقه مليحة باش كي تشرب لنا la génoise la crème تاعنا يقعد شوية في لانه هي عبارة عن عجين حتشرب هذيك la crème. هنايا نيطالي bien هذيك la crème ديالي، نحاول ناخذ هكا une spatule ولا اي حاجة تكون عندكم في الدار باش تقدروا تسووا بها. تقدروا تاخذوا كرتونة ولا حاجة، المهم تسويوها مليح. تقدروا فقط بالملعقه، يعني ماشي مشكل. هنايا ضفت شوية مكسرات، حمصتهم، خليتهم حتى بردوا وضفتهم هنايا من الفوق تاني، يعطونا قرمشه وبنا لهاد la tarte تاعنا. وضفت لهم هنايا شوية حوالي 2 ولا 3 ملاعق نتاع chocolat à tartiner. هنايا لازم chocolat à tartiner باش كي تيبس ما تجيكمش ما تجمدش، ما توليش يابسة، تقعد طرية. ما ننصحكمش بشوكولاته الطلي لانه راح تيبس لكم، à part ولا درتوها genre un ganache. هنايا كيما راكم تشوفوا الكيكه تاعي درتها مونطيتها فوق كرتون واحد اخر باش تسهل لي العملية تاعي كي نرفدها ندخلها ونخرجها للفريجيدار. يعني نتوما سيو حطوها فوق سنيوه ولا فوق حطبه ولا في اي حاجة باش كي ترفدوها ما تتعوج لكمش. هنايا زدنا درنا الطبقة الثالثة والاخيرة، ونزيدو نديرو la crème، نسقموها bien ونحطوها في الفريجيدار تبات ليلة كاملة. هنا من المستحسن la tarte تاعكم ملي حبيتو تنجح لكم لازم تبات في الفريجيدار. الا كنتو مزروبين ودرتوها في le même jour خلوها في ال congélateur au moins 3 heures حتى ل 6 heures باش تشد هذيك la crème روحها bien والمكونات هذوك يتجانسوا مليح. هنايا درت تانيت باش نديكوري من الفوق باش نقعدوا في le thème تاع les fraises. درت شوية les fraises مع السكر، خليتهم طابو، كي طابو رحيتهم كامل كيما راكم تشوفوا، وزدت لهم شوية la pâte arôme تاع les fraises. هذه الطبقة اللي راح نديرها فوق الكيكه تاعي، تجي بزاف بنينه. هذا genre un ganache aux fraises. هنايا نسحق مغرف كبيرة نتاع la gelée. هنايا ناخذ شوية ما سخون ونديرو فيه هذيك la gelée تاعنا نحلوها. انا هنا استعملت مغرف صغيرة ولكن الكمية كامل هي مغرف كبيرة. نحل مليح هذيك la gelée ونروح نضيفها فوق هذاك ال coulis اللي خدمته تاع les fraises بهذه الطريقة ونخلطها مليح. هنا الدور تاع la gelée باش تخلي لنا هذاك الطبقة هذه تجمد كي نديروها في الفريجيدار باش ما تسيحلناش. هنايا نروح نحل شوية ال cerceau تاعي هذاك ونسيي نوسعو على الكيك تاعي باش كي نحط هذيك الطبقة الاخيرة ما تسيحليش وتدخل لداخل، يعني ما تسيحش لبرا. ونروح نحط هذاك le coulis تاعي هكا من الفوق كيما راكم تشوفوا. هو يعني الكيك راهو بارد دوك يجمد. هنا ما ديروهش سخون، ديروه tiède قسم ما هذيك la gelée تاعكم، parce que لو كان ديروه بارد بزاف la gelée تاعكم راح تجمد لكم تمتم وما يجيكمش شباب في الديكور. خلوا كل حاجة دافيه و la tarte تاعكم تكون باردة، ما تخافوهاش، ما راهيش حتذوب لكم la chantilly تاعكم. ديروها بهذه الطريقة هكا وعاودوا دخلوها الثلاجة حتى تمسوه من الفوق تصيبوه جمد. Voilà هذه هي الطريقة. تقدروا يعني كيما راهي تخلوها راهي شابه تشبحوها غير ب les fraises، mais انا comme بنتي حبتها يعني درت لها une photo تاع بنات صغار تاع صوفيا. هذه حبه صوفيا كيما راكم تشوفوا. هادو راهم يتباعوا في المحلات، تاخذوها تحطوها من الفوق غير بالعقل وتسيو تيطاليوها bien باش تلصق، ونزينوها بهذه الطريقة ب la crème chantilly. La crème chantilly اللي درناها الاولى نزيدوا لها فقط 2 ملاعق تاع شانتيي ونعاودوا نطلعوها باش تجيكم جامدة وتخرج لكم شابه في la poche. ونزينوها هكا ب les fraises puisque le thème تاعنا كامل راهو ب les fraises. هذه هي الطريقة تاعنا تاع la tarte، تجيكم بنينه وتجيكم خفيفة وتجيكم ما شاء الله. نتمنى ان شاء الله تجربوها. تقدروا يعني هاد le papier تبدلوا ديروا un autre thème ولا تخلوها rose كيما كانت، يعني كانت بزاف شابه والذوق يعني روعه. هادوك المكونات كي يتخلطوا، شوفوا هادوك المكسرات اللي درناهم والشوكولا. بالصحة ان شاء الله. الى فيديو.